مع سفيرة الوصفات المغربية الشعبية التقليدية النادرة عبد المغيث أحضرنا لك كأس جبار لتقوية المناعة، يمنع انتشار العدوى في البيت. إذا شعرت بالسعال، ضيق في التنفس، آلام في الصدر، عليك بهذه الخلطة التي تعالج من الربو. كذلك مع قناة نفيسة. سنحتاج هنا كما تشاهدون معي ملعقة كبيرة من الكاموميل. بعد ذلك نقوم بإضافة مكون غني بالفيتامين سي والذي يقوي المناعة بشكل رهيب ويقضي على الفيروسات. إنها قشور البرتقال. بعد ذلك أضيف ماء غليا إلى الخليط، 4 حبات من القرنفل فقط، وأضيف النعناع، وبالصحة والراحة يحلى بالعسل.